سي علي العيادي، سي علي، ندوه صحفية اليوم لتقديم Socios Days. هات ناخذ منك اكثر فكرة حول Socios Days، شو باش يكون فيها بالضبط ايام 16 و17 و18 مارس الحالي ان شاء الله؟ مرحبا بكم، علي العيادي كما قلت، عضو مكتب تنفيذي. ال Socios Days باش يكون معناتها توا معناتها quatre، هما quatre composantes. صفاقس تكور ال tournoi اللي معناتها تو في ال phase finale نتاعو، اللي هو لم معناتها المعتمديات نتاع صفاقس الكل. نهار 17 مارس باش يكون ال finale. عندنا معرض للرياضة وال tout ce qui est santé و sport وكل شيء، باش يكون في ايام 16 و17 و18 مارس في صاله الافراح بالبلديه. باش يكون عندنا colloque، معناتها forum، هو معناتها نتاع يتعلق بالموديل نتاع Socios في العالم. باش يجيو des intervenants من فرنسا ومن اسبانيا ومن المغرب، معناتها باش يحكيوا لنا على الموديل نتاع Socios اللي هو ناجح معناتها في équipe ات كبار، كيما نحكيو على برشلونة ولا ريال مدريد. معناتها اهم composante في هذا الكل هو الماتش، باش يكون نهار 17 مارس 7:30. الماتش هذا باش يكون معناتها مباشر على التلفزة الوطنية واحد. التلفزة باش تعدي en direct من تقريبا من 6 نتاع العشيه، باش يكون ثم ماتش بين les deux académies نتاع تونس، ال académie نتاع Socios نتاع تونس وال académie نتاع نادي الصفاقسي. باش يكون ثم الماتش نتاع ال finale نتاع صفاقس تكور. باش يكون ثم un show، معناتها spectacle، باش يكون معناتها hommage البرشا معناتها تعداو على النادي الصفاقسي و ils ont marqué معناتها ال passage نتاعهم. وبعد باش يكون الماتش هذا الكل باش يكون متعدي على التلفزة الوطنيه، اللي باش الماتش يبدا 7:30. بالنسبة للدخول نتاع الجماهير، معناتها الماتش هذا باش يكون محلول للعباد الكل. اي واحد معناتها منخرط في ال Socios ولا abonné ولا يحب النادي الصفاقسي ولا يحب الرياضة بصفة عامة ينجم يدخل الماتش هذايا. اسعار التساكر هي 15 دينار بالنسبة لل gradins و30 دينار بالنسبة لل chaises. وان شاء الله à partir من اول الجمعة نبداو في ال vente نتاع، اول الجمعة الجاية نبداو في ال vente نتاع التساكر. اسعارها؟ 15 دينار و30 دينار. وعملية البيع وين باش تكون؟ في شبابيك ملعب طيب المهيري او في مركب النادي؟ sûr في مركب النادي ثم باش يكون ثم عملية بيع للمنخرطين نتاعنا. باش يكون ثم عملية بيع التذاكر في تونس في البيرو نتاع Socios في ال centre urbain nord، وباش يكون ان شاء الله باش نعملوا معناتها point de vente واحدة اخرى، يا اما في الصاله والا في ال stade. donc باش نهبطوا communiqué فيه les détails الكل ان شاء الله. من هنا لنهار السبت يهبط communiqué واضح للعباد الكل.